اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا مولانا محمد برضا كل حسنه وجماله ورسوله. اللهم انت السلام منك السلام، حينا ربنا بالسلام وادخلنا دار السلام. تبارك ربنا وتعالى يا ذا الجلال والإكرام. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم احفظنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة. اللهم ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. فسهل يا إلهي كل صعب بحرمة سيد الأبرار سهل. یا رب ز کمال لطف خاصم گرداں، واقعی بہکائے کے خاصم گرداں، از عقل جفاکار دل افگار شدم، دیوانہ خود کن و خلاصم گرداں، دیوانہ خود کن و خلاصم گرداں، دیوانہ خود کن و خلاصم گرداں. سبحان ربک رب العزت عما یصفون وسلام علی المرسلین والحمد للہ رب العالمین.